السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة رقم 20 من سلسلة الرد من الكتاب والسنة على من ينكر الكلام على الجن جملة وتفصيلا للراقي يوسف الجزائري. دليلنا اليوم هو الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله. كان الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله إذا مثلا تكلموا له عن مصروع أو مسحور أو ممسوس فلا يذهب إليه هو فيرسل نعله أو حذاءه لهذا المريض ويقول: قل له قال لك الإمام أحمد اخرج. يرسل الإمام، والقصة هذه مشهورة ومعروفة. كان الإمام أحمد بن حنبل يرسل حذاءه للمريض. حذاء الإمام أحمد، مثلا عندنا مريض في هذه الولاية أو في هذه الدائرة أو في هذه الحي أو الحارة، يأتون: يا إمام عندنا مصروع أن ترقيه يعني وتعالجه. يقول: خذ حذائي، اذهب به إلى الجن فقل له قال لك الإمام أحمد اخرج، وإلا ضربتك به. فيذهب هذا المرسول الذي أرسله إمام أحمد فيقول له: قال لك الإمام أحمد اخرج. قال لك الإمام أحمد اخرج، هذا كلام أم لك أو ما هو كلام؟ هذا كلام. دليل الجن يبكي ويصرخ: أو لماذا أخرج وأنا أحبها أو أحبه؟ قال لك أخرج، وإلا يعني يخرج الجن ويقول هذه من قوة الإيمان، قوة إيمان الإمام أحمد رحمه الله تعالى. ولكن هذا كلام أم لا؟ قل له قال لك، هذا إرسال يعني أكيد أن الجن سيكلمه. وهنا الإمام ما خاف على هذا الرجل الذي أرسله ضرب في العقيدة، أو قال له كأنه الوسيط. قال لك الإمام أحمد اخرج، يقول له قال كذا، أنا كذا، أنا كفياني، فيدخل معه في كلام. وقال له الإمام أحمد: كلمه، قل له قال لك الإمام أحمد اخرج. هذه رسالة شفوية، وأكيد أن الجن سيتكلم، وأن الإمام أحمد رحمه الله عنده ليس دليل واحد أو اثنين أو ثلاثة على مخاطبة وكلام الجن. هذه دليل، وهذا يعني كلمه الإمام أحمد. هذا والله أعلم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يفقهنا في الدين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.